السلام عليكم. نتمنى انه تكونوا كاملين مزيانين. جيسبر كو فوز الي بيان. هاد الفيديو هذا ان شاء الله غادي نهضروا فيه على باز دوني الثالثه. ديجا هضرنا على جوج ديال لي باز دوني اللي هما ان سي بي اي و سيونس ديريكت. دابا نهضروا على ريسيرش جيت وغادي نشوفوا غير اون كومباريزون كيفاش تخدموا به فحال ديما. وغنذكر بلي هذا الفيديو هذا اون كولابوراسيون مع كلوب بيو سيل ديال اف اس تي دو طنجة. دونك غنبداو في لابليكاسيون باش ما يكونش الفيديو طويل. دونك ريسيرش جيت بحال ديما. دونك ريسيرش جيت ها هي، تقدر ميم دير لا ريشيرش ديالك هنايا، مي سي ميو دخلوا حنايا لداخل. دونك هنايا فوالا. دابا نهضروا على هاد الباز دوني شنو هي لي سبيسيفيك بالنسبه ليها بارابور ولا شنو الجديد فيها ولا شنو لي سبيسيال فيها. دونك بالنسبه لريسيرش جيت و سيونس ديريكت اللي مهم فيهم انهم فيهم لي ديسيبلين تقريبا كاملين. وهنا كيف تشوفوا راه فيها تقريبا 135 مليون بوبليكاسيون. دونك موجود فيه لي زارتيكل تقدر تقلب فيه. وكيف قلت لكم انه ما تيتوشاش غير لا بيولوجي، يعني حتى الناس اللي ماشي بيولوجي شيمي جيولوجي لي زوتر ديسيبلين يقدروا يدخلوا لهاد الباز دوني وراه مهمه بالنسبه لهم. دونك غادي نشوفوا كيفاش نديروا لا ريشيرش هنايا. دونك ناخذ شي اكزومبل. ناخذ لا مونت مثلا، ما نبقاوش ولا نشوفوا شي ديزيز ولا شي هيومن ديزيز. دونك ليسونسيال فحال ديما زعما راه خاصك تقلب بلونجلي الا بغيتي يخرج لك لانفورماسيون، سينو الا قلبتي بالفرونسي راه غادي يخرج لك غير الا كانوا دي زارتيكل بالفرونسي. دونك شوفوا هيموفيلي مثلا، نمشيو للباثولوجي هيموفيليا. فوالا دونك هنا تخرج لك لي زارتيكل كاملين تقريبا اللي فيهم ليموفيلي. فوالا بوبليكاسيون تقريبا كاين حتى دي ديال لي باج. دونك هادي اول حاجه. ثاني حاجه تقدر تقلب باغ اوتور، صافي دير الا عندك السميه ديال لوتور ميم. ما عرفتش واش نقول لكم هادي، مي المهم الا عندكم شي بروف بغيتي تقلب على لي زارتيكل اللي تيبوبلي تقدر حتى هنايا تقدر تبوبلي تكتب السميه ديالو باش يخرج. المهم هادي الناس اللي هز عليهم التبركيك. دونك عندنا لي زوتور. فوالا هاد لي زوتور تقريبا كاملين تيقلبوا ولا فوالا عندهم علاقه بهاد ولا الدومين دو ريشيرش ديالهم كاين في، يعني تيهضر تي اتوديو ليموفيلي. يعني ماشي بالضروري انك تكتب السميه ديالو. فوالا تقدر تشيرشي بارابور الفيلد اوف انترست ديال ديك ولا الدومين دانتيغي ديالو ولا الشون دانتيغي ديال ديك لوتور. هنا اوسي كاين عندنا دي كيسيون الا بغيتي تسول على ليموفيلي ولا شي حاجه. فوالا هنا كاين وان انسر، هنا وان انسر. المهم كاينين لي جون زعما اللي تيسولوا هنايا. ميم زعما مثلا بغيت نقلب كيفاش نصايب الديلوسيون. فوالا مثلا فوالا ها هي dilution. Voilà, how can I do dilution of a pool of peptides. Voilà, plusieurs questions على dilution. كلشي عنده مشكل مع dilution. المهم دونك هادشي اللي سبيسيال، اللي شفنا سبيسيال بارابور لي باز الاخرين. هو هنا كاين دي كيسيون يعني تقدر تسول. ميم جو بونس بالنسبه لي زوط كاين دي كيسيون مي ما المهم ما رديت لهمش البال. مي المهم هنا كاين دي كيسيون، كاين ثلاثه ديال لي بار. وليسونسيال هو هذا شويه ماشي زعما اورغانيزي فحال مثلا سيونس ديريكت ولا ميم بالنسبه للان سي بي. ان سي بي حتى هو تقدر تريفايني لي زانفورماسيون ديالك ولا لي ريشيرش ديالك، وميم تيبان لك شحال عندك ديال الريشيرش اتسيتيرا. مثلا بغيتي تريفايني اون فونكسيون ديال الدات ديال البوبليكاسيون. كاين بليزيور شوز. المهم ما دخلناش في الديتاي. ليسونسيال حنا بغينا لانفورماسيون، هذا هو ليسونسيال بالنسبه لينا دابا. دونك كيف تتشوفوا هنا كاين دي كيسيون اللي بغيتو تسولوا ولا شي حاجه بحال هكا. دونك دابا نرجعوا لليسونسيال في هذا الشيء كامل. هو بغينا لانفورماسيون. لانفورماسيون هنا في سيونس ديريكت مثلا نقلبوا على دومين اخر، مثلا نمشيو للمينتا. يعني ناخذوا اكزومبل باش تشوفوا. ديجا شفت واحد هنايا كاين جوج ديال الفرق. دونك ناخذوا هذا وناخذوا هذا. فوالا دونك انا عندي جوج هنا ديال لي ريزولطا. الريزولطا الاولى شنو فيها؟ ديجا فيها كلشي. هذا انتي بكتيريال بروبرتيز اوف مينتا بيليجيوم. فوالا هنا عطيني الارتيكل كامله. فوالا نقدر نشوف الارتيكل كامله هنايا. مي الا جينا نشوفوا هنايا، هنا مثلا ما كاينش عندي الارتيكل.
دونك اول حاجه كيفاش ندبر على الارتيكل راه ديجا شرحته في الفيديو اللي قبل من هذا. تنكوبيو دي او اي وتنكوليو في ساي هاب وتيخرج لي الارتيكل كيما هو، ما كاين حتى شي مشكل. دابا ليسونسيال، عندي انا بغيت نقلب على السيتاسيون ولا الريفيرونس. دابا حلينا المشكل ديال انه مثلا هنا ما لقيتش ارتيكل، كيفاش ندير ليه؟ غادي نكوبي هذا نكوليه في ساي هاب وغادي يخرجوا لي لي زانفورماسيون كاملين اللي بغينا. ابخي دابا شنو كاين عندنا؟ عندنا بغينا نقلبوا على الريفيرونس. مثلا انا قريت هذا، يعني هزيت الارتيكل قريته لقيت فيه دي زانفورماسيون اللي مهمين بالنسبه لي. كيفاش نقدر نسيتي هذا الارتيكل هذا؟ يعني باش نكتبو في الليست دو ريفيرونس. دونك مثلا جبت لانفورماسيون، شنو نكتب حداها؟ بحال ديما سمي د لوتور ولا دات. دونك هنا السمي ديال لوتور ها هو مولر 2000 جو بونس 2000 2020. ها هو الريفيرونس اللي غادي نكتب في الغوفي في البارتي ديال الغوفي بيبليوغرافيك. ما شنو تيبقى ليا؟ تيبقى ليا السميه ديال لارتيكل ولا الريفيرونس اللي نحطو في الليست ديال لي ريفيرونس. كيفاش ندير ليه؟ عندك جوج ديال البوسيبيليتي، سواء انك تدير داونلود سيتيشن ولا سايت ذيس بابليكيشن. دونك تكليكي عليهم بجوج وغادي تشوف بلي انه تيخرج لك نفس فوالا هذا فحال هذا فحال ما كاين حتى شي فرق. غير هو باش يبان لك هذاك سميتو اللي تتقلب عليه تكليكي على بلين تكست وهنا سيتيشن اونلي ودير كوبيي ها هو وتمشي للليست ديال الريفيرونس ديالك. مثلا هنايا باش تشوفوا انه كونترول في ها هو الريفيرونس ديالك. سي بون جو بونس كو تري سامبل. فوالا تاليميني هذا حيت هذاك دي او اي وفوالا ها انت عندك زعما داكشي كامل اللي غادي تحتاجو في سميتو. داكشي كامل اللي تحتاجو في لا ريشيرش ديالك راه شرحناه في هذا الفيديو هذا. نتمنى ان هادشي كان فادكم في شي حاجه. بقى لينا جوجل سكولر واللي هو ماشي باز دو دوني مي موتور دو ريشيرش اللي تقريبا داير فحال جوجل، غير هو تيقلب لك في الدومين ديال القرايه. يعني اي حاجه عندها علاقه بلا ريشيرش اتسيتيرا حتى هو اوتيل، وغادي نشوفوه في الفيديو الاخراني. نتمنى ان هادشي كيف قلت لكم يكون فادكم في شي حاجه. بقاو معنا باش تشوفوا اخر فيديو، وبون كوراج لكم كاملين.